اكو، شوف اكو، شوف ناصر ايش قاعد يسوي؟ ايش قاعد يسوي ناصر؟ قاعد يسوي حفرة كبيرة. الله، مسكين بالحر قاعد يشتغل. ايش قاعد يسوي ناصر؟ شوف ناصر ايش قاعد يسوي؟ ايكو، ايش قاعد يسوي ناصر؟ قاعد يحفر. شوف ايش قاعد يسوي. واو، السلام عليكم بلاكي، ايش قاعد تسوي؟ ها؟ ايش قاعد تسوي؟ واحد كنز بالارض. وين هالكنز؟ خل اخذه انا، ليش قاعد تحطه بالارض؟ اذن ما شاء الله. اي ابوي من الصبح. حسيت بالوقت. ايش قاعد تسوي الحين؟ شوفي. شو تشوف؟ بالكويت حر، تربة تصير ناشفة تحت. ايه؟ الخشب يشرب ماي. هذا الخشب؟ خشب، اي خشب مال الزرع، جذع شجر يتكسر، اي شيء، اي خشب. زين هذا خشب زايد كنت ماخذه حق سطح التربة، pine wood او ولا oak ولا oak wood، بس اي خشب نحفر. انا دائما قاعد شوفي هاي، شوفي ما شاء الله هذا وهذا، نتت لك اياه هذا عدل. كل الزرع يمكن اخر مرة سقيته قريب الاسبوعين. ما شاء الله. عرفتي؟ بس بالصيف درجه فوق 50. احنا كل نبي الارض تصير رطبه، فشو اسوي؟ احط طبقه الخشب هذا، احطه طبقه. ايه. وادفنه، هم يصير organic matter، يتحلل يصير organic matter، وهم يبرد على التربة. هذا كله يصير خشب، احطه خشب بعدين راح ادفنه. ما شاء عرفتي؟ الله. بس هذا. يعني يظل يتشرب الماي في مده شوي اطول. ايه، الارض شلون البيت داخل بالصيف تشغلين مكيف، هذا يصير مكيف حق الزرع. اي ما شاء الله. يستانس الزرع. عرفت؟ سلمتي على الزرع؟ السلام عليكم ريحانة، ريحانة حبيبتي، ريحانة مسميتها ريحانة حبيبتي هذه. انزين ما شاء الله. اي ما شاء الله. ريحانة النخلة مسميتها ريحانة، احبها. يلا بس صلاة. يلا.